الدوادمي. انا يوم سمعت سعد بهندي وش قلت له؟ قلت يا غايبة ما ترجعين. ترجعين. ويقربك قلب نوعين. إيه. وتزين بك هذه الحياة يا غايبة ما تسمعين. تسمعين. عاتبت لين اني انتهيت. والجرح منك ما برا. يا غايبة ما تسمعين الحزن في صوتي اعترى. السلام. صوتي يعاتبني صداه ويقول مقطوع الرجاه. اروح لك اللي طرب ورداه رداه. رداء يا سلام. هذا ردي على سعد. ابو يوسف، طبعا انت يوم سمعت جميل وش رديت يعني؟ انا يوم سمعت جميل وش رديت؟ ايه.